جزائري؟ هذا قفطان جزائري. ياك قليلة النفس. قفطان مغربي ولا جزائري؟ جزائري 100% يا حبيبتي. والله احنا بنحاول نروج اللباس التقليدي الجزائري. في كل المدن الجزائرية كان يصنع هذا الطربوش. ماذا هذا ماذا؟ في كل المدن الجزائرية كان يصنع هذا الطربوش. واش ماشي واش عندها شي معنى من غير؟ في كل المدن الجزائرية كان يصنع هذا الطربوش. ها شنو هي؟ عاودي عاودي. في كل المدن الجزائرية كان يصنع هذا الطربوش. الطانوز اش من الحرفة في القهوة اللي في شارع القدس مازال هذا الحرفي يخدم هذه الشاشية أو الطربوش. هذا يعرف بالشاشية، يقولوا له تانا شاشية ترك أو شاشية عثمانلي. صحيح. A few moments later. Fas'ın Fes şehrinden çıkmadır. Minel kadim Fas'ta bu fes kullanılır. اصطلح عليه وهو الطربوش أيضا كما يعرف. الشاشية هذه قديمة كل المدن الجزائرية. ياك السي العلي. شاف الأسواق كل تاع الجزائر كان فيها ورشات لصناعة هذا الطربوش. وصفة الكباب اللي هو طبق تقليدي جزائري خاص بمنطقة الجزائر العاصمة والمناطق المجاورة لها. في كل المدن الجزائرية كان يصنع هذا الطربوش. انا هادشي خصني نمشي نقولو للبوليس. يعني احنا حكينا عليه، يعني تاريخه معروف انه القفطان يعني قفطان جزائري. ياكس. يا ليتني كنت ترابا. الله يجازيكم بخير، قديتوا على هذا الشيء باش تبنيو لهم سبيطار وخلوا لهم بويا عمر، خليوا لهم محلول الا ما قديتوش هذا الشيء.